فرد الراي البيتي ايه اللي عمله من الصبح؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. انا الراي اللي غلبت فيه والله العظيم. انت اخينا ايه اللي حشيته من الصبح؟ يا اخي طب سلم علي الاول يا اخي. والبهايم جعانه معي في البيت. طب يعني البهايم جعانه انا حوكلها اجيب لك ونتاكي؟ اعمل لي انا البهايم جعانه وبسال عليك عشان اخذ فلوس. يقولوا لي نايم. ليه انت بس تسهر في الليل وتنام للصبح؟ طب انا صاحي الليل كله واعي الحراميه من البهايم. يا راجل يعني انت واعي الحراميه؟ امال ايه؟ طب عليه؟ البهايم في البيت تسرق. يا عم مش انا صح شايف البنادق معلقه في كتفك الليل كله؟ طب ما شفت الخير ده كله بتاع الناس طمعانه فيه. يا ابوي طمعانه فيه الناس ماشي، لكن بهايمك دي ما تقولش عليها بهايم وما تستحقش ان يزعل واحد زي حالاتي ولا زي اي حد بيحش. قولي ليه وانا ارد عليك. ليه طيب؟ بهايمك دي اول حاجه الحرامي عاوز لو كسر الحيطه وخد بهيمه عاوز يبيعها ب 30,000 ب 40,000 ب 45,000. طب بقرتك انت هيحط لها ال 50 جنيه من جيبه وهيجيب واحد يقول له خدها ب 9 جنيه. والله انا يبقى وقعت عليه بكام؟ انا كل ما اقول اغيرك ما فيش برضه فايده فيه. طب وبعد ما تغيرنا يعني اللي هتجيبه انت بيضرب من ورا ومن قدام ما هي. انا بهايمك دي لو كسبتها في الكراتيه ما اخدهاش. عارف لو حطيت لكل بقره 50 جنيه هنا في المقرن 50 جنيه هنا في الحبل ولطعت عليها حته ورقه على قرطها وقلت فيه 50 جنيه من صاحب البقره موصلات للحرامي اللي هياخدها مش هياخدها. طب اعمل بيوميتك يا اخي. يعني بص الحشيش اللي انت حاشه ما ياكلش بقره عندي. انا عندي يا اخي خير كثير. انا الخير انا كل سنه بطلع ب 50,000 زكاه للناس الغلابه. ما على صح. انا بوكل الغلابه كلها عندنا هنا 50,000. اما الغلابه دي تاكل من فين؟ بتاكل من عندي كل الغلابه دي لازم اوكل الغلابه الخير ده كله اديه انا. بتوكلهم فينه. انت بتدي كل مره 7 جنيه على العيد. و7 جنيه وفي مره بتوقع منها يوم روحه. انت يا عمي بالنبي عربي ما تسهرش ولا تتعب نفسك. والله تعبك كله راح البحر. اسمع كلامي. اسال عليك يقولوا نعس ضلق. ليه انت بهايمك بتسمنها؟ بهايمك دي يا ابوي بالنبي عربي الحرامي لو جه بينشل على بقره عايز بقره تدفيه وياخذ عليها شهر 20 يوم ما يقبضش تاني ما يسرقش تاني. لكن بهايمك دي انت لو حطيتها له على الكوبري مش عاوزها، عينيها هتزغلل من النور وهي منها ضعيفه هيعمل ضعف معاها نظر ومش هتشوف. هيوديها وين؟ ايه يعمل بيها؟ هيدفع لها 100 جنيه عربيه ولو باعها مش هتجيب غير 3 جنيه. ماله بيها عربيه بهايمك الحرامي؟ هيعمل اياه؟ هيلم وقيد؟ الحرامي عاوز بقره مجغلله يعبي بها العربيه يبيعها ب 100,000 ب 70,000 ب 60,000 ب 50,000 ب 40. اها برضه رزمه. انما ياخذ له بقره من الصعايده يتلتح فيها ويروح البيت لو ذبحها يوم الخميس ما تعشهمش ومزكومه يمكن فيها انفلوزيا الخنازير وانفلوزيا الكلاب وانفلوزيا الناس وانفلوزيا البرسيم وما فيها جميع يا راجل عيب. ده ضلاعها انا في الصبح عديتها الضلاع طالعه برا والبطن داخله لجوا ليك عامله زي المنور بطنها. طب دي لو 9 فدن برسيم مش طالعه بطنها وغيرك عينيها مزغلله مش بشوف من الضعف وتقول لي قال بسهر وخايف الحراميه تاخذها عليها تاخذها. يا ربنا الحرامي بهايمك ما توديها له عند الصحاره وتقول له الموصلات علي ما حياخذها. انت ذلك لما جاتك على الجرح كلمتي سكت. ما بسمع. ما فالح تحاسبني انا ال50 ال20 ال30 انت ما حشيتش انت عليا بهايمك يا دي بهايم. يا ابويا اسمع كلام يا بخو انا راجل ادرجي مش عليك. انت صاحب بهايم وصاحب زرع لكن مش ادرجي كدي. انت عارف احنا هاي تعمل انت؟ سيب الشغلانه دي خلاص اشتغل في الأرمان. انا حروح الأرمان حجيب احسن من يوميتك. انا لو رحت الأرمان حيدوني 100 جنيه ابسط الامور مش هقول لك 110 ولا 120. انت يدوك 100 جنيه واجي احش واحش لي نص حوض اروح لبهايمي. لكن انت احشيت ما حشيتش الحق يا واحد واعمل لك ايه ثاني يا اخي؟ ده كله حشيته وهبهني من القصب لغايه هنا حشيته. ايه عليا؟ طب انت علي النعمه بهايمك ما تكسبها في الكراتيه الحراميه ما حتاخدها عشان دكه بيحط البقره بالصلاه على يا يوم ماشي العربيه البقره بتقول كاف وانت لقيت انت لو رحت الأرمان اشتغلت 3 ايام صديه ما حيشغلوك وانا هنا سايبك وماشي.
وسلم تشتغل. انا هقول لك بالك ما تسهرش تاني، انا نبهت عليك عشان انا عايز فلوس. كل ما اسال عليك ويقولوا نايم نايم عليا. وعي السوبر ماركت انت بهايمك مش جايبه حق التقاوي. انا كل ما يجي يقعد ينجي معاي ورط عليا الرطان والنجان اللي على ابونا يا راجل. حشيت ما حشيتش قليل كثير يا راجل. ده انا مره معدي بالعربيه عند بهايمه، البهايم حتاكلوا الحمير الاول يا راجل من الجوع. دي اصل المجاعه مكسوره في بطن البهايم دي من قبل ما تشتريها. انت ايه اعمل لك انا ليك ولا بهايمك؟ المجاعه مكسوره في بطنهم. قالوا للعربيه كذا انا ومعدي حس ما لقيتها بعد ما خلصت الحشيش قاعده تحف جلبيتي. كنت لابس جلبيه خضراء عاملاها برسيم والدب حتاكلني البقره حتاكلني. ولو بعتها ما تجيبش التومين، ما تجيبش والنبي ما يذبحوها يوم الخميس ما تعشيهم. بهايمك مكسوره فيها المجاعه لو حاجات للبرسيم ده كله مش هيكفيها. بهايمي جعانه. طب دي من ايام سيدنا هارون بهايمك جعانه ومكسوره المجاعه في بطنها. هشبعها انا ضلك بالبطيان ديلي. طب امبارح كانوا عربيه الكر هي ومعلق الدحش على محلك تاع الدحش ما فضلوش غير العنق وقعدوا تحي مره في الدحش وفي ودن الدحش وفي انا لولا ما نفدت بجلدي. قعدت طرت من البهايم عاوزه عيل صغير تاكله. بهايم يا عمي جعانه كاني ولا صايمه. اقول له ليه سهران؟ يقول لي قال انا قال سهران قال عشان الحراميه. يقول الحراميه هبله ليك ولا لبهايمك؟ طب الحراميه انت لو اخذت البهايم وديتها له عند الجنبيه وعند الكبري يعني والموصلات عليك مش هيرضى. هديه لو اديتها له هديه مش هيرضى، لان اللي بيودي هديه زي الناس، مش يوديه بقره عينها مزغلله عاوزه تفصل النضاره ولو شخت شميت ريحتها انت ممكن تتوفى ومكلوه ومعظمه. يا راجل دي مريمه انا اجعلها دقيقها حي مريمه وشها زي القدوم وعاد في الحشيش اللي بتقول في الحشيش. ايه ده؟ قايمه من مجاعه ولا كانت محبوسه البهايم دي؟ مين اداها لك؟ لا يا راجل دي مش بهايم ولا في الحسبان بهايم اصلا. ويزعق لي قال بعصايته بيزعق لي قال وانا كنت سهران ونمت قال في الصبح عشان البهايم. نظره يا بهايم